الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم موعدنا مع واحد المسألة اللي كتشكل واحد الصعوبة بالنسبة للتلاميذ بخصوص السنة الأولى بكالوريا علوم جريدية أو علوم رياضية، وهي اللي متعلقة بالأشكال الغير محددة بالنسبة لواحد المجموعة ديال الدوال. حنا اليوم غادي نتعرضوا لواحد الشكل ديال الدوال اللي هو هذا، اللي كتكون مكتوبة على شكل جذر حدودية زائد حدودية أخرى اللي كيكون إكس يؤول إلى زائد لا نهاية ولا ناقص لا نهاية. غادي نشوفوا في هذا المثال الأول ديال الدالة اف دو إكس الحالة اللي ما نحتاجوش إزالة الشكل الغير محدد، لأن ماشي غير نجيو نفكروا في الطرق ديال إزالة الأشكال غير محددة، وإنما حتى نتأكدوا بأن هناك شكل غير محدد. ناخذ دابا هذه الدالة ديالنا اف دو إكس، إذا كان إكس يؤول إلى زائد لا نهاية شحال غادي يعطينا؟ غادي نشوفوا هذا الشيء اللي في وسط الجذر شحال كيسوى، وفين كيقول عندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية. عندنا هذه دالة حدودية، إذا كناخذوا الحد اللي عنده أكبر درجة اللي هو جوج إكس، اللي هو عفوا إكس أس 3، و إكس أس 3 بطبيعة الحال في زائد لا نهاية يؤول إلى زائد لا نهاية، وبالتالي غادي تولي عندنا الجذر ديالها حتى هو غيقول زائد لا نهاية. غنشوفوا الدالة أو الشطر الثاني من الدالة اف اللي هو إكس أس 4 زائد جوج إكس ناقص 1، حتى هو كيقول بنفس الطريقة ونفس النهاية. غناخدو الحد اللي عنده أكبر درجة اللي هو إكس أس 4 اللي غيعطينا زائد لا نهاية. في آخر المطاف كيكون عندنا النهاية ديال الدالة اف كتسوى لنا زائد لا نهاية زائد لا نهاية يساوي زائد لا نهاية. إذا كنلاحظوا أن في هذه الحالة هذه ما احتاجيناش نستعملوا طرق إزالة الشكل غير محدد، لأن أصلا ما عندناش شكل غير محدد. دابا غادي ندوزو للدالة الثانية اللي هي جي. إلا حسبنا النهاية ديالها بشكل مباشر بشكل ذهني غادي نشوفوا أن هذه الحدودية اللي تحت الجذر إكس 6 زائد جوج إكس 6 ناقص 1 عندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية غناخذوا غير الحد اللي عنده أكبر درجة اللي هو إكس 6 غيعطينا زائد لا نهاية، والجذر ديالو غيعطينا حتى هو زائد لا نهاية. الشق الثاني ناقص إكس أس 4 زائد جوج إكس ناقص 1 عندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية غناخذوا الحد اللي عنده أكبر درجة اللي هو ناقص إكس أس 4، غادي نحسبوا النهاية ديالو غنلقاو ناقص لا نهاية، وبالتالي غنحصلوا على زائد لا نهاية هنا وناقص لا نهاية هنا، غيكون عندنا شكل غير محدد. كيفاش غادي نحددوا؟ اشنو هي التقنية اللي غادي نخدموا بها وتكون بسيطة وسهلة وتوصلنا مباشرة للحل بدون إشكالات؟ غادي نشوفوا الدرجة ديال هذه الحدودية اللي في وسط الجذر اللي هي الدرجة 6، غنشوفوا النص ديالها نقسموها على جوج، 6 على جوج كتعطينا 3، وكنقارنوها مع الدرجة ديال الحدودية الثانية الحدودية كيو. هنايا 4 كنلاحظوا أنهم مختلفين، بمجرد أن نلقاو هاد الجوج ديال الأعداد مختلفين كنمشيو نيشان نفكروا في طريقة التعميم. ما هي طريقة التعميم؟ كناخذوا النهاية عندما يقول إكس إلى زائد لا نهاية ديال جي دي إكس كنعملوا داخل الجذر بأكبر قوة اللي هي هنا عندنا إكس 6 عامل 1 زائد جوج على إكس أس 4 ناقص 1 على إكس 6 ناقص ما كنبقى نخليوه كما هو، ثم نخرجوا ديك إكس 6 من الجذر غتولي عندنا إكس 3 عامل لجذر 1 زائد جوج على إكس أس 4 ناقص 1 على إكس أس 6 ناقص إكس أس 4 زائد جوج إكس ناقص 1. غنعملوا دابا أكبر درجة بين الشطرين ديال الدالة، إذا غنعملوا بإكس أس 4 غيعطينا لا ليميت عندما يقول إكس إلى زائد لا نهاية ديال إكس أس 4 عامل 1 على إكس في هذا الشيء اللي في وسط الجذر ناقص 1 ناقص جوج على إكس أس 3 ناقص 1 على إكس أس 4.
دابا شنو غادي نديرو؟ غنشوفو أن هاد الدالة هادي تؤول إلى صفر عندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية، هذه كذلك تؤول إلى صفر، هذه كذلك تؤول إلى صفر، هذه كذلك نفس الشيء، ثم هذه. إذا شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي إكس أس 4 التي تؤول إلى زائد لا نهاية، عامل هذا الشيء كله غادي يعطيني صفر، ناقص شنو غيبقى لي هنا؟ غيبقى لي ناقص واحد. إذا النتيجة هي زائد لا نهاية مضروب ناقص واحد هي ناقص لا نهاية. وهكذا غنكونوا تخلصنا من الشكل غير محدد اللي كان خدنا في المرة الأولى باستعمال طريقة التعميل بأكبر درجة. نمر الآن إلى الدالة أش. غادي نقلبوا هذاك الشيء اللي شفناه في الدالة جي واش متوفر ولا متوفرش. عندي هنايا نفس الشيء، عندي درجة 6 غادي نقسموها على جوج غتعطيني 3. إذا هنا متساوية مع الدرجة ديال كيو. إذا مساويين بمعنى أن الشرط الأول اللي قلنا يمكننا نستعملو فيه التعميل ما متوفرش دابا. حيت كيكون هذا الشرط ما متوفرش كندوزو لشرط آخر، كنشوفو واش متوفر ولا لا. كنشوفو المعامل ديال الحدود ديال بي اللي كاينه في وسط الجذر، كنشوفو الجذر ديالها جذر جوج، المعامل من أكبر درجة ديال الحدود ديالي في وسط الجذر كنشوفو المعامل ديالو اللي هو جوج كنديرو الجذر ديالو، وكنزيدو عليه المعامل أكبر درجة في الحدودية الثانية اللي هو عندنا ناقص واحد. إذا كان يخالف صفر عاوتاني مرة أخرى كنعاودو نستعملو طريقة ديال التعميم. غادي نعاودو نكتبو دابا الآن النهاية ديال الدالة أش في نفس البلاصة، إكس يؤول إلى زائد لا نهاية ديال أش دو إكس. إذا هنا غادي نسربيو هنا في هذه شفناها في الدالة السابقة، هنا غادي نحركو واحد شوية المراحل باش نكملو الدرس ديالنا في الوقت. إذا عندنا هنايا غادي نعملو إكس أس 6 عطينا إكس أس 3 عامل لجوج زائد جوج على إكس أس 5 زائد واحد على إكس أس 6 ناقص إكس أس 3 زائد 3 إكس زائد جوج يساوي النهاية عندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية ديال إكس أس 3 عامل للجذر المربع ديال جوج زائد جوج على إكس أس 5 زائد واحد على إكس أس 6 ناقص واحد زائد 3 على إكس أس 2 زائد جوج على إكس أس 3. حل إلى في الجي هنايا هذه غتمشي لزيرو، هذه غتمشي لزيرو، هذه غتمشي لزيرو، هذه غتمشي لزيرو. إذا النتيجة شنو غتعطينا؟ إكس أس 3 غتمشي زائد لا نهاية غتعطينا زائد لا نهاية، هنا جذر جوج ناقص واحد. وكتلاحظوا فاش نفعنا هذا الشرط هذا هو ان كيخرج لنا هنايا زائد لا نهايه في عدد غير منعدم وهو شكل غير محدد. عندي جذر جوج ناقص واحد عدد موجب ضربناه في زائد لا نهايه عطينا زائد لا نهايه، هكذا غنكون رسمنا النهايه ديالنا وتخلصنا بشكل غير محدد. غندوزو الان للداله الاخيره اللي هي الداله ال، وغادي نشوفوا فيها الشرط الاول واش متوفر ولا متوفرش. كنلاحظوا ان عندي هنايا 4 على جوج هو جوج. إذا الدرجة ديال الحد اللي عنده الدرجة ديال هذا الحد اللي عنده أكبر درجة ديال بي مع الدرجة الحد اللي عنده أكبر درجة ديال كي كنلاحظوا أن 4 على جوج يساوي جوج. إذا الشرط الأول غير متوفر كاين تساوي. غندوزو للشرط الثاني، غنشوفوا المعامل ديال الحد اللي عنده أكبر درجة هنا شحال هو؟ واحد. الجذر ديال واحد. هنايا المعامل ديال الحد اللي عنده أكبر درجة هو ناقص واحد. إذا جذر واحد ناقص واحد راه كيعطينا صفر. إذا حتى شي شرط من دوك الشرطين اللي ذكرناهم سابقا ما متوفرش لا ديال جي ولا ديال اش. في هذه الحالة هذه ما تبقاش قدامها القضية ديال التعميم بوحدها، ولكن خصنا نضربو في المرافق، وديك الساعة يمكن يكفينا المرافق ويمكن نضطروا نديرو التعميم فيما بعد. دابا غنشوفوا حالة فاش غيكون عندنا المرافق والتعميم جوجهم، لأن هي الحالة الأكثر شيوعا. غنحسبو دابا الآن الليميت عندما يقول إكس إلى زائد نهاية ديال اف دو إكس ديال ال دو إكس كيسوى لنا غنضربو مباشرة في المرافق. إذا ضربنا هذه في المرافق ديالها غيعطينا هنايا إكس أس 4 زائد جوج إكس ناقص واحد ناقص غادي نعملو هنا بناقص، بالتالي غيولي عندنا إكس أس 2 ناقص جوج إكس
زائد 1 أس 2. ولتحت غتولي عندنا الشكل ديال L دو X مبدلة بواحد شوية. غادي نحسبو دابا هذاك المربع، عطينا إكس أس 4 زائد 2 إكس ناقص 1 ناقص إكس أس 4. نديرو الأقواس باش نمشيو غير بشوية باش نفهمو الحساب ديالنا مزيان. ناقص 2 إكس أس 3 زائد إكس أس 2 ناقص 2 إكس أس 3. إذا دابا يمكننا نمسحو هاد الدوال ديالنا اللي استقصينا منهم. ناقص 2 إكس أس 3 ناقص زائد 4 إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد إكس أس 2 ناقص 2 إكس ناقص 1 على جذر مربع ديال إكس أس 4 زائد 2 إكس زائد 1 زائد إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد 1 يساوي النهاية عندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية. غنلاحظوا أن إكس أس 4 غادي تختزل مع إكس أس 4. إذا غنجمعوا هاد القوى اللي هي أقل منها، تعطينا هنايا 2 ناقص 2 إكس أس 3 ناقص 2 إكس أس 3 هي ناقص 2 ناقص 4 إكس أس 3 مع هاد الناقص اللي عندنا هنا غيولي زائد. ثم الدرجة الثانية عندي إكس أس 2 5 إكس أس 2 6 إكس أس 2 غيولي عندنا ناقص 6 إكس أس 2. ثم غادي يبقى لنا الدرجة الأولى ناقص 2 إكس ناقص 2 إكس زائد 4 إكس هي زائد 6 إكس ناقص 1 زائد 1 يعطينا صفر. ثم غادي نقسمو على هذا الشيء هذا اللي تحت. كنلاحظوا الآن أننا تخلصنا من الشكل المحدد غير محدد اللي كان عندنا في الأول اللي هو بلوس لانفيني موان لانفيني. ولكن إلا عوضنا دابا إلا جينا نحسبوا هذا الشيء اللي الفوق هنايا النهاية ديالو غيعطيني هنايا غناخد الحد اللي عنده أكبر درجة غيعطيني بلوس لانفيني. وإلا حسبنا ديال هذه حنا حسبناها وإلا لقيناها بلوس لانفيني وهذه غتعطيني بلوس لانفيني. إذا هذه غتعطينا بلوس لانفيني على بلوس لانفيني شكل غير محدد فورم انديتيرميني. إذا بمعنى أن ماشي دائما نضرب في المرافق وغادي تخرج الأمور مزيانة، ولكن بعض المرات كنحتاج نستعمل المرافق وكنستعمل كذلك التعميل بإكس أكبر قوة ديال إكس. ولكن بالنسبة ملي كيتوفروا هاد الشرطين ملي كيكون هاد جوج ديال المتساويات عندي فضروري نضربوا في المرافق لا غناء عنه. إذا تتم الآن حيت خلصنا من الشكل غير محدد ديال بلوس لانفيني موان لانفيني. دابا خرجنا هذه مازال فيها شكل محدد اللي هو بلوس لانفيني على بلوس لانفيني. غنحاول نتخلصوا منه بالتعميل في البسط بأكبر قوة ديال إكس وأصغر وأكبر قوة ديال إكس في المقام اللي هي الطريقة باش كنتخلصوا غالبا من هذا الشكل ديال غير محدد اللي هو ديال لانفيني على لانفيني. إذا غنعملوا بأكبر قوة ديال إكس في البسط اللي هي إكس أس 3 عامل 4 ناقص 6 على إكس زائد 6 على إكس أس 2 على هنا غادي نعملوا بإكس أس 4 ونخرجوه غيعطينا إكس أس 2. إذا غيولي عندنا هنا الجذر ديال إكس ديال 1 إكس أس 4 عملنا به غيبقى لنا 1 زائد 2 على إكس أس 3 زائد 1 على إكس أس 4. هنا غنعملوا بإكس أس 2 هنا غتعطينا 1 ناقص 2 على إكس زائد 1 على إكس أس 2 ونختزلوا بأكبر قوة ممكنة ديال إكس أكبر قوة ممكنة ديال إكس بمعنى إكس أس 2 هنا غيبقى لي إكس الفوق عامل 4 ناقص 6 على إكس زائد 6 على إكس أس 2 الكل على الجذر المربع ديال 1 زائد 2 على إكس أس 3 زائد 1 على إكس أس 4 زائد 1 ناقص 2 على إكس ناقص 1 على إكس أس 2. الآن الأمور ديالنا وصلت للنهاية ديالها. عندنا هنايا هذا غيمشي لصفر هذا كذلك هذا كذلك هذا كذلك هذا كذلك وهذا كذلك. شنو غيبقى لي؟ غيبقى لي إكس اللي غيمشي بلوس لانفيني فاش هنايا عندي 4 في البسط والمقام شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي هنا جذر 1 وهنا زائد 1. إذا 4 على 2 هي 2 زائد لا نهاية غتعطينا زائد لا نهاية. وهكذا
عزيزي التلميذ غادي نكونوا سالينا هذا الشكل غير محدد اللي هو بلس لانفيني موان لانفيني ديال الدوال اللي مكتوبين بهذا الشكل هذا. كيفاش كنتخلصوا منه؟ بثلاث طرق، اما بالتعميد او لا بالظرف المرافق او لا بكليهما في الحالات اللي شفناهم، اللي عندنا العلاقه ما بين المعامل اللي عنده اكبر درجه في الحدود ديال كيو والحدود ديال بي، اضافه الى النظر الى درجتي الحدوديتين. السلام عليكم.